السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هذا الفيديو. اليوم ان شاء الله مع وصفه جديده. اليوم درنا كيك بطبقتين اولا المعروف عليه كيك قدرة قادر، بطريقه اللي سهله ومبسطه وممكن انك توجديه في مده اللي قصيره. بقاو معايا باش تشوفوا الطريقه وتشوفوا المقادير اللي جدا بسيطه. نبداو على بركه الله. بالنسبه لهذا الكيك كيتقسم لثلاثه ديال المراحل. المرحله الاولى غنحتاجو فيها كاس ديال سنيده فقط باش نديرو الكراميل. المرحله الثانيه ديال الفلون غنحتاج 2 كيسان ديال الحليب ونص كاس ديال سنيده، 3 ديال البيضات، قبيصه ديال الملحه ومعلقه ديال الخل ومبشور حامضه اولا ليمونه. اما بالنسبه للطبقه الثانيه غنحتاجو 2 البيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال سنيده وكاس ديال الحليب ومعلقه ديال الكاكاو كبيره، 2 خمارات و2 فانيات. الفانيات وحده غنحتاجوها في الطبقه الاولى وحده في الطبقه الثانيه. اكيد غنحتاجو الطحين. دابا غندوزو للمرحله الاولى. غنديرو السكر سنيده يذوب لينا على بوطه مهيله حتى يولي كراميل. من بعد غناخدو اي مول حنا بغينا غنديرو فيه هاد الكيك. ممكن انكم ديروها البنات غير المول العادي اللي كيكون من الوسط حتى هو طالع هكا، او اي مول كتوفروا عليه. كنديروا هذاك الكراميل وكنخليوه يبرد لينا وغندوزو نوجدو الطبقه الثانيه. في الطبقه الثانيه كناخدو مولينكس، كنضيفو فيها 3 ديال البيضات، 2 كيسان ديال الحليب، ساشي ديال الفاني وقبيصه ديال الملحه، وغنضيفو معلقه ديال الخل، القشور ديال الليمون اولا القشور ديال الحامض علاش ما كتوفروا النكهه اللي كتعجبكم، نص كاس ديال سنيده. من بعد غنطربوا المكونات مزيان حتى يندمجوا لينا تقريبا واحد 5 اولا حتى 10 ديال الدقائق. كناخدو المول ديالنا من بعد ما برد لينا هداك الكراميل تماما، غنكبو عليه هداك الخليط الثاني اللي هو الخليط ديال الفلون وغنحط جانبا وغندوزو باش نوجدو الطبقه الثالثه. بالنسبه للطبقه الثالثه غناخدو 2 ديال البيضات، كاس ديال الزيت، كاس ديال الحليب، كاس ديال سنيده، وغنضيفو ساشي ديال الفاني. ممكن البنات في هذه المرحله تضيفوا قشور حامضه اولا قشور ليمونه كما درتو في المرحله اللي قبل. انا حيتاش غندير الكاكاو داكشي علاش اكتفيت بالفاني. ضفت قبيصه ديال الملحه وضفت واحد 2 معالق ديال الطحين والكاكاو. غنخلط العناصر واحد شويه يندمجوا لينا. من بعد عاد غنضيف الخمارات وغنبدا نضيف الطحين تدريجيا حتى نحصلوا على القوام ديال الكيكه المناسب اللي مولفين حنايا كنديروا في الكيك ديما. غنبدا نضيف الطحين تدريجيا ونخلط حتى نوصل للمرحله اللي انا بغيت ديال الكيك. البنات غير تبعوا هاد المقادير وتبعوا الطريقه، راه جدا سهل وكيصدق معكم من اول مره ومن اول تجربه، وكيجي حتى في المذاق ديالو زوين وكيجي مختلف. فيه ميلونج ما بين كيك ديال الكاكاو والكراميل وفي نفس الوقت الفلون ديال الكراميل اللي كيكون منسم بالليمون اولا بالحامض. كما كتشوفوا هذا هو القوام اللي حصلنا عليه وهذا هو القوام المطلوب. غنضيفوه فوق هذيك الطبقه الاولى والثانيه اللي درنا. كما كتشوفوا راه كيهبط لتحت، ولكن ملي كندخلوه للفران راه كيتعزل كل طبقه على حده بلا ما تحتاجوا تطيبوا كل طبقه بوحديتها. غير ديروا هاد الطريقه راه كتعزل وكيجي هو هذاك كيجي زوين. دابا خديت المقله الثقيله اولا ممكن تاخذوا اي مول وحطيت فيه اللاطه ديال الكيكه ديالي وغنضيف الماء غليان. ضروري البنات يطيف بماغي، ما تطيبوهش نيشان منه الفران باش ما يتحرقش لكم هذاك الكراميل اولا هذيك الطبقه التحتانيه. من بعد دخلتو الفران اللي ديجا عندي سخون. تقريبا البنات خدا معايا ساعه ديال الوقت، نتوما 45 دقيقه عاد بداو تحلوا عليه باش تشوفوه واش طاب. كما كتشوفوا خرجته كندير فيه الكيردون كنشوف واش الكيردون غيطلع ليا ناشف اولا فازق. كما كتشوفوا الكيردون ديالي كيطلع ناشف صافي يعني الكيك طاب. حطيته جانبا وخليته في الثلاجه حتى برد ليا تماما. دابا ملي غنبغي نديرو في الطبق التقديم كناخذ واحد البول وكندير فيه شويه ديال الماء سخون وكنحط فيه المول غير باش هذاك الكراميل اللي لتحت شويه يذوب ليا وما منين نجي نقلبو ما يتخسرش ليا الكيك.
من بعد هداك الكراميل ما دفا وطلق راسو، دابا غندوز نقلبو في الطبق ديال التقديم. الا كنتو البنات دايرين مول عادي، غتاخدو موس وغدوزوه من الجناب، غير باش هداك الكيك يتفصل ومنين تقلبوه ما يخسرش ليكم. انا هاد المول ديال السيليكون صافي بقيت معاه غير بشويه حتى تطلق ليا وتحيد. هو راه كيتحيد بسهولة وما كيعذبش بزاف. كما كتشوفوا البنات، هذا هو الشكل النهائي ديال الكيك قدرة قادر اولا الكيك بطبقتين. صراحة كيجي مذاق مختلف، وحتى في المنظر كتجي مختلفة وسهلة، كطيبيها مرة واحدة، ما كتحتاجيش طيبي كل طبقة على حدة، وفي المذاق كتجي لذيذة. وكتجي الطبقة التحتانية فاتقة، ما كتجيش ناشفة. كنتمنى انكم تجربوه. اللي وصل معايا حتى لهنا كنقول ليه شكرا، ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد. واللي مازال ما تابوناش يتابونا ويخلي لي دي كومونتير ولا جيم. بسلام عليكم.